براشوف تقع في قلب جبال الكاربات وتشتهر بمناظرها الطبيعية الساحرة وأجوائها الجبلية الهادئة. المدينة تعد وجهة مميزة لمحب الطبيعة والجبال، حيث يمكنك التجول في وسط المدينة التاريخية واستكشاف ساحة المجلس الشهيرة. لا تفوت زيارة كنيسة سانت نيكولاس العريقة التي تضيف طابعا تاريخيا للمنطقة. يمكنك ركوب التلفريك إلى قمة جبل تامبا للاستمتاع بإطلالة بانورامية على المدينة والجبال المحيطة، مما يوفر تجربة مثالية لمحب التصوير والمناظر الطبيعية. توفر براشوف أيضا مسارات مشي طويلة في الغابات المحيطة وفرصا لممارسة رياضة التزلج في فصل الشتاء.